السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية استخدام كود MB5S في الساب لتحليل ومطابقة حسابات GRIR بطريقة مبسطة. ما هو كود MB5S؟ يستخدم كود MB5S لمقارنة أرصدة حسابات GRIR. يساعد في تحليل الفرق بين استلام البضاعة والفواتير. يستخدم في التدقيق المالي ومطابقة الحسابات. تحليل نتائج التقرير: الفرق بين كميات ال GR وال IR، البحث عن فواتير غير مسجلة، تصحيح الأخطاء المحتملة في استلام البضاعة من المخازن. ما هو قيد وسيط المشتريات؟ قيد وسيط المشتريات GR هو القيد المحاسبي الذي يتم عند استلام البضاعة. يتم تسجيله عند استلام المواد وفقا لأمر الشارع. سيناريو قيد وسيط المشتريات GR: عند استلام 10 قطع بسعر 100 جنيه لكل قطعة. القيد المحاسبي هيكون من حساب المخزون إلى حساب GRIR، وده العملية دي بتتم أوتوماتيك داخل السيستم. المخزون يزداد بسبب استلام البضائع. حساب ال GRIR يستخدم لمطابقة الفاتورة لاحقا. العلاقة بين ال GR وال IR: بعد تسجيل وسيط المشتريات لا يزال الحساب مفتوح حتى يتم تسجيل الفاتورة من خلال كود ميرو. القيد المحاسبي اللي بيتم داخل السيستم من حساب ال GRIR إلى حساب المورد، والقيد ده بيتم عند استلام الفاتورة وفاتورتها من خلال كود ميرو. يتم تصفية حساب ال GRIR ويصبح رصيده صفر. يتم إضافة الدين إلى حساب المورد. وهنجرب مع بعض كيفية استخدام كود MB5S. هنسجل كود المورد، وده بيتم عن طريق محاسب الموردين. هو بيسجل كود المورد اللي هو محتاجه عشان يشوف كمية الفواتير أو الفواتير التي لم تصل حتى الآن وسبب تأخيرها. اوكي، detail list. وبعد كده هنضغط على 2 كولم وهنجمعهم. وبعد كده هنعمل سب توتال على البي او علشان نجيب مجموع كل بي او، وهنراجع سبب تأخر الفواتير حتى الآن. أول بي او: الكمية المستلمة، المبلغ المستلم 49,195. تم فواتير 30,996 فقط منه. نفس الكلام، ديت فاتورة تم استلامها في المخازن ولم تفوتر حتى الآن. هنفوتر الفاتورة البي او ده. كنترول واي كنترول سي علشان ناخد البي او. بعد كده نروح نفتح ميرو. انتر. سجل المبلغ. سيميوليت. بوست. تم فوترة البيو. مش هيظهر معانا كده في شاشة الجي ار. تم فوترة البيو، مظهرش معانا
في الشاشة دي ار. كده احنا عندنا 3 بي او لم يتم فوترتهم، وبكده نكون اتعلمنا كيفية استخدام تي كود MB5S، وشكرا لكم.